الشعلانات يزن بدنا شيء. لا لا سمنا دائما هو بالشارع اصلا يزن بعرفه خليها بين وبين الله والله قلت يا الدكتور قال لي خلاص انا الله يسلمك ان شاء الله. انا شايف انه هي الرزقه انه والله لو انه واحد صاحب المال اكرمك بشيء انطاني 5 دراهم قلت له الله يبارك فيك والله لو انه واحد غيري ما ظل في كل يربد مزبوط. وفت على المدير تاع العلاوني قال لي والله يا عمي كان بيدور عليها بس هاي انت هاي اللي الله اعطاك اياها هاي رزقة الامانة هاي الحمد لله. هاي رزقة لحالها نعمة الحمد لله والله اشتغلنا عند الناس والله ما عمرنا مديت ايش مش انه ما عمرنا اخذنا الله يبارك فيك الله يجزاك الخير الحمد لله الله يبارك فيك السلام عليكم تسلم الله يحييك الله يحييك.